السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في المعهد الصناعي الثانوي بمحافظة الضرب التابعة لمنطقة جازان. النهاردة إن شاء الله استكمالا لتنفيذ التمارين الخاصة بدورة اللحام بالقوس الكهربائي. معانا المتدرب إبراهيم عشان نتعرف على المهارة اللي إن شاء الله هو هيقدمها لنا النهاردة. نوع المهارة إيه اللي عندك؟ لحام تصاعدي. طيب احنا طبعا هو عمل خط، احنا هنعمل خط طبعا تاني بحيث ان احنا نشوف تنفيذ المهارة. طيب بالنسبة لابراهيم احنا قلنا المهارة للخط التصاعدي يفضل انك انت بتشتغل بطريقة نص قوس، يعني بحرك السلكة نص قوس وبعمل حركة منتظمة الى اعلى، وده في الاول عشان اقدر اتدرب واقدر اعمل الخط كويس. بعد كده لو انا حسيت ان خلاص ناجح في تنفيذ الخط اقدر امشي بطريقة عادية اللي انا ماشي بيها بالسلكة. يبقى انا قدامي طريقتين عشان اقدر اعمل خط تصاعدي كويس. همشي بمرحلة النص قوس بطريقة منتظمة ومع صعود يدي الى اعلى، والناحية التانية ان انا بعد كده ممكن امشي بطريقة عادية خالص مع بردك انتظام السرعة. واحنا في المقطع اللي فات اتكلمنا على شروط خط اللحام الجيد. طيب بداية التيار عندك مظبوط على كام؟ 100 وال 115. من 100 ل 115. طيب وطبعا قلنا احنا التيار بيقاس على قطر السلك وعلى سمك المعدن، وده احنا شرحناه في مقطع سابق. طيب اتوكل على الله وابتدي يشتغل الماكينة وابتدي يشتغل عشان نشوف مع بعض تنفيذ المهارة. توكل على الله اشتغل. طبعا دي بيبقى تاتش بيعمل تحمية للسلك، نتأكد ان السلك جاهز للعمل. زاوية الميل بالنسبة للتصاعدي المفروض تكون يعني صغيرة، بتبتدي من 20 درجة على المستوى وتصل الى 70 درجة. يعني تقدر انت زاوية الميل كل ما تكون صغيرة على المستوى بيبقى افضل، وبيبقى درجة التحكم في السلك اعلى. كمان ما تنساش ان لازم يبقى في انتظام ليدك وهي طالعه الى اعلى، تطلع بسرعه منتظمه، وحركه الارجحه او حركه النصف دايره او القوس تكون حركه منتظمه عشان اقدر اطلع الخط متصل واقواسه منتظمه والمسافات ما بينها تكون منتظمه. طبعا اهم حاجة في عملية التصاعدي برضك السيفتي، عشان بيبقى الطرطشة كتير لازم يبقى فيه درجة عالية من السيفتي بالنسبة اذا كان من الخوذة والمريالة والقفاز وما الى ذلك. طيب لا انا مش عايزك توصل، انا عايز بس اكسر جزء من الخط. امسك باللقط. طيب هاتوا تعالى من هنا من مكاني. هات امسك باللقط. زي ما قلنا المفروض ان طبعا يعني مستوى الخط كويس اعلى من 75%. عشان اوصل لخط ممتاز جدا بيبقى الاقواس ديت منتظمة، يعني المسافة بين كل قوس منتظمة. ولكن ده كبداية ده يعتبر الخط نمرة 5 ليه في التنفيذ، فيعتبر على درجة ممتازة جدا. يعني بإذن الله مع تكرار
كمان خطين او 3 هيصل الى مرحلة انتظام هذه الافراد. بنشكرك يا ابراهيم، اتمنى ليك التوفيق ان شاء الله. برضك نتقابل معاك في مهارة كمان، فانت من المتدربين المتميزين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.